السلام عليكم البنات، مرحبا بكم فيديو جديد ونهار جديد. نتمنى ان شاء الله كامل تكونوا بخير وكامل تكونوا bien، وان شاء الله يلقاكم هذا la vidéo نتاعي وانتم في احسن حال. مرحبا بكم في la vidéo جديدة ويوم جديد. جبت لكم العطور تاعي، ماكياجي، كل شيء نستعمله. بغيت نشارك معكم واش نستعمل. اول حاجة البنات بديت بها وهي البارفان. كامل نبغوا البارفان. انا هذو الايامات راني نستعمل بارفان تاع Black Opium، صراحة ريحتها شابه بزاف، ننصحكم بها اللي مازال ما استعملتهاش، واللي تستعملها نقولها بصحتك. نروحوا البنات لل déodorant، نستعمل نيفيا. صراحة نيفيا فيها نقاوة وفيها كل شيء، ونستعمل هذه نتاع فينيس، ننصحكم بها البنات. هذه فينيس الخضراء، يعني ريحتها شابة شابة بزاف، ننصحكم بها البنات. بالنسبة للنيفيا راهم زادوا في الاسعار، مانيش عارفه كيفاش نديرو دروك. روحوا البنات الماء الورد، انا نستعمل هذا تاع صابرينال، صراحة راهي معمره، ما درتش منها بزاف. نروحوا للماء، يعني هذا المعطر كما نقولوا هكا، هذا تاع لوفيليا، انا دائما ندير منه. صراحة فيه ال rose، فيه الاصفر، فيه كل شيء. هذا العطر شباب بزاف، فيه الموف. انا هذه المرة راني نستعمل ال rose. نروحوا البنات للزيت تاع الشعر، نستعمل انا زيت الارغان، مليحة بزاف لتغذية الشعر وكذلك ترطيب الشعر. بالنسبة لل stick البنات راني ندير في دول هذا. بالنسبة للكريم راني ندير نيفيا كريم، هذا كريم نيفيا ولا نيفيا كريم تاع الترطيب، يعني صراحة مليح بزاف. نروحوا البنات لباقي الاشياء الاخرى. بالنسبة للماء المعطر راني نستعمل فيه هذا ماجيكال كيس، ننصحكم به البنات، ريحته شابه شابه بزاف، يعني ريحته يعني صراحة جميلة جدا، ننصحكم به باش ديروه. روحوا البنات الماكياج، الباطه تاع الماكياج هذه اللي راني نستعمل فيها صراحة شابه بزاف، فيها 32 لون. هذا ال pinceau البنات ماهوش تاعها، انا راني شاريه هذو les pinceaux الصفر اللي راكم تشوفوا فيهم وراني نستعملهم، صراحة غير هما شابين بزاف، صغار وشابين، يعني نستعملهم غير هما. نرجعوا لل palette تاعي البنات، راني نستعمل هذه ال palette فيها 32 لون، 32 couleurs. صراحة الالوان تاعها شابة بزاف، باهية، ماهيش يعني مزوقة ولا فيها يعني كما نقولوا احنا ما فيهاش ال brillant ولا، شابة بزاف وفيها les couleurs شابين. نستعمل كذلك stick نيفيا، صراحة ثاني stick نيفيا شباب بزاف، نسيت ما وريتوش من قبل، لكنه البنات راهم زادوا في الاسعار تاعهم، مانيش عارفه كيفاش راح نديرو دروك. كذلك نستعمل هذه البنات فير اند لوفلي، مليحة بزاف، ننصحكم بها، ترطيب الوجه وتبييض. كذلك نستعمل في fond de teint liquide، نستعمل هذه تاع لوريال، خطرات نستعمل نوت، خطرة نستعمل فوليوم، كل خطرة كيفاش. هذه المرة نستعمل في لوريال. بالنسبة للغسيل نستعمل هذا، بالك كامل عندكم منه، يعني شباب بزاف، راني نستعمل فيه. كذلك البنات نكملوا مع المكياج تاعنا، نروحوا ال fond de teint poudre، راني نستعمل هذه اللي فيها اللي تجي زرقاء، مانيش عارفه كيف يسموها، لكن شابه بزاف، حتى الريحة تاعها وشابه، والثمن تاعها معقول، ماهيش غالية بزاف، ننصحكم بها. بالنسبة للكحل البنات نستعمل هذا الكحل الاسود، شباب بزاف وكحل بزاف تاني هو، ننصحكم به البنات. بالنسبة لتكحل انا ما نستعملوش يوميا، لكن شارياته وفقط. روحوا البنات لل vernis. ال vernis ما عنديش ماركة معينة، اللي يكون عندي يعني اللون اللي يكون باغيته نشريه. يعني ذا الوقت وذي المرة نستعمل في اللون الموف، شريت اللون الموف. بالنسبة للفازلين نستعمل هذه الفازلين البنات، كبيرة، كاين فازلين كبيرة وفازلين صغيرة، هذه كامل نستعملوها. شريت انا هذه الكبيرة، هذه المرة شريت هذه الزرقاء. بالنسبة للايلاينر البنات نستعمل هذا، شباب بزاف، حتى اللون تاعو يعني اسود بزاف، يعني شباب صراحة، ننصحكم به. يعني صراحة انا عجبني بزاف، كل وحدة وكيفاش. نواصلوا البنات مع المكياج تاعي مع العطور، ونروحوا الان لل rouge à lèvres. بالنسبة les rouges البنات انا استعملت ماجيك. كما راكم تشوفوا اللون تاعو بزاف بزاف شباب magique. ننصحكم به، السعر تاعو معقول، ديروا منه يعني شباب بزاف. نروحوا الالوان اللي عندي البنات، عندي تقريبا 6 تاع الوان راني نستعمل فيهم، كل مرة نستعمل واحد. عندي هذا البنات الاحمر نستعمله في المناسبات، شباب بزاف جاي احمر بزاف. وعندي كذلك هذا البنات احمر لكن يميل لل orange، يعني تقريبا تحسوا اللون تاعو orange ماهوش احمر. عندي هذا ال rose شباب بزاف، ننصحكم بهذا اللون البنات، صراحة شباب بزاف هذا ال rose، تستعملوه في المناسبات كذلك. وكان هذا ال marron، marron يميل للموف ولا لل rose، يعني هكا جاي مختلط الالوان تاعه. وكاين البنات هذا ال marron، نحسهم هذو الوان شتائيه، يعني هذو اللي يجو foncé. وكاين البنات عندي كذلك هذا القهوي كما راكم تشوفوا فيه، هذا البني marron بصح جاي خفيف، يعني كيما القهوة كيف نقولوا choco، كيما هكا، يعني كيما la crème تاع ال choco، كيما choco، حتى ريحته شابه بزاف. نستعملو هذا برا يعني خفيف ما يبانش بزاف. هذو هما ماكياجي وعطوري تاع امراة جزائرية بسيطة، يعني الحمد لله بسيطين لكن نفعوني بزاف. وان شاء الله يا ربي يكون عندي ما اكثر ونصور معاكم. ان شاء الله يكون عجبكم la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم القناة، ونلتقي في فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة.